بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إخواني الصيادين، جمعة مباركة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ارتأيت اليوم من خلال هذه المداخلة مع إخواني الصيادين باش نتطرق لبعض النقاط اللي كاين عديد من الصيادين اللي راهم طلبوا منا ان شاء الله باش نوضحوا لهم بعض النقاط الخاصه بملف الصيد. تتمثل هذه النقاط في بعض التوضيحات للجمعيات ورؤساء الجمعيات حول الاعمال التي تنتظرهم ان شاء الله في قادم الايام. كذلك نقطه تخص لي زارموري ولا بائعي الأسلحة والذخيرة. كذلك بالنسبة لعملية استيراد الأسلحة من لي زوتوريزاسيون اللي راح تمد فيهم وزارة الداخلية. كذلك نحاول أننا نجتهد في الطريقة التي ربما ستعتمد في عملية تسليم الذخيرة أو الكرتوش أو القرطاس للصياد. خامسا هي نقطة هامة ثاني كذلك أن نحاول نوضحوها للصياد الجزائري حول المحافظة على الطرائد وخاصة طائر الحجل. إذا نولوا إن شاء الله النقطة الأولى الخاصة بالجمعيات وكذا رؤساء الجمعيات. إن شاء الله الخدمة اللي راح تستنى في الجمعيات في قادم الأيام راح تكون عمليتين. هي العملية الأولى أنهم يجندوا لنا أكبر عدد من الصيادين باش ندخلوا ان شاء الله في عمليه احصاء الطرائد التي تنطلق ان شاء الله في شهر مارس بمعيه مقاطعه الغابات لكل بلديه ولا لكل دائره وكل اقليم تاع غابات بالتنسيق مع محافظه الغابات والفيدراليه. ان شاء الله احنا ان شاء الله نشوفوا فيه عام تاع خير ان شاء الله، غيث نافع، ونعرفوا باللي كي يكون العام مليح هكذا ان شاء الله تكون هناك وفره من الطرائد. زاد الشيء اللي حفزنا ان شاء الله انا نزيدو نوصلوا هذه التوصيات هو قرار السيد رئيس الجمهوريه بمنح الذخيره للصياد ولا منح القرطاس. كذلك بالنسبه للعمل الثاني للجمعيات وهو اعداد السجلات، سجلات المداولات وسجلات الاعضاء وكذا قرارات التقرير الادبي والمالي لكل جمعيه لسنه 2025. يحضروا الوثائق تاعهم، يحاولوا انهم يحصوا الصيادين نتاعهم، يوجدوا لهم ملفات الاجازات وكل ما يخص العمل الاداري للجمعيات ان شاء الله باش نكونوا من هذا الباب نربحوا الوقت ان شاء الله ونكونوا واجدين لموسم الصيد للسنه الجايه. راح تكون خدمه بزاف وراح تكون هناك نشاطات كبيره للجمعيات. اكيد يوجدوا رواحهم، راح كان يكون عندنا ان شاء الله عمليه كراء الاراضي باش نكونوا واجدين. على بالي بلي الجمعيات رايحين يتعبوا ان شاء الله في الايام القادمه، ولكن الهدف ان شاء الله يكون مليح. نسعى احنا من جانبنا كاعضاء جمعيه عامه ولا كرؤساء فيدرالات ان شاء الله. على بالي بلي المصاريف على الجمعيات راح تكون بزاف، وبالتالي راح ان شاء الله نسعاو على إعادة تقسيم مبالغ الاشتراكات بحيث ستستفيد إن شاء الله، ونسعى باش تستفيد الجمعية مما يقارب بالك 80% من مبلغ الاشتراكات تديه الجمعية، والباقي يقسم على الفيدرالية الوطنية والفيدرالية الولائية. لأن صح الجمعية البلدية هي اللي تحتاج أكبر عدد من المبلغ ولا أكبر نسبة من المبلغ، لأن لها مصاريف كبيرة، خاصة عملية كراء الأراضي اللي تعتبر هدرناها بزاف وقلنا غالي بزاف على الجمعية، وبالتالي نحاولوا أننا نعاونها بأنها تستفيد من نسبة كبيرة من مبلغ اشتراكات الصياد، وبالتالي تكون عندها شوية متنفس مالي للكراء أو القيام ببعض
الأشغال الأخرى كمثلا بناء المشارب المائية أثناء موسم الصيف، نثر الأكل هكذا في الأجواء الباردة هكذا، كاين اللي يشري القمح، كاين اللي يشري شيء باش يمد للطرايد، يبنوا قلت لك مشارب مائية بليبيوس تاع السيما، راح تكلفهم بعض المصاريف، وبالتالي الجمعية تحتاج يعني مبالغ مالية معتبرة. في وقت رانا نشوفوا ما كاينش الله أعلم إعانات مالية من طرف المصالح، يعني المدخول الوحيد للجمعية هو الاشتراكات، ولهذا إن شاء الله سنعمل جاهدين باش الجمعية هي اللي تدي نسبة كبيرة من الاشتراك. النقطة الثانية اللي راه العديد من الناس يتساءل عليها هما المشكل تاع لي زارموري أو بائعي الأسلحة والذخيرة اللي كانوا بكري معتمدين من طرف الدولة. هذا يعني إشكال صحيح، كان حنا التعامل تاع الصياد يعني كان بكري مباشرة مع الزارموري، نشروا عليه لاكارتوش، نشروا عليه بعض مستلزمات الصيد، كان حتى بالنسبة في حالة تعطل البندقية والله تخسر، كنا لا ريباراسيون على السفي نخدموها عند هذا الفئة من المجتمع، وبالتالي من هذا المنبر نطلبوا إن شاء الله من السلطات باش يشوفوا شوية لهذه الفئة، يعاودوا لهم لي زاغريمون تاعهم والاعتمادات، يعاودوا لهم حتى كاين اللي عندهم لي كارت دارتيزون تاع لا ريباراسيون، لأنه بالك عدد كبير من الأسلحة اللي راه يستعملها الصياد تعتبر مهترئة، يعني أسلحة كبيرة خلاص أكل عليها الشهر ودرب وشارب بليطو، يعني خلاص والله ولا تشكل يعني خطر كبير على الصياد. واحد يتيري ورابطها بسلك، واحد يتيري ويستناها تطرطق فيه، يعني الحافظ ربي. وبهذا من هذا الباب نطلب ان شاء الله من السلطات الوصية باش تشوف هذه الفئة تاع لي زارموري، يقنوهم، يشوفوا يعاودوا لهم الاعتمادات تاعهم، او يشوفوا صيغة جديدة لهذه الفئة من التجار، يعاودوا في الامور اللي وثائقهم القانونيه باش يعودوا يمارسوا هذا المهنه. وكذلك وربما لا يعني يسمحوا لهم باستيراد بعض قطع الغيار اللي تخص الاسلحه. دي فوا كاين سلاح راه يتعطل للصياد والله ما نلقاو لا بياس دو شونج، ما كاينش. كاين اسلحه اللي تعطلت يخصوها سيرتو في الميكانيزم ولا في لي كانو، هذاك والله غير يحطها في الدار، يعني ما يقدرش يزيد يستعملها بحكم ان ما كانش قطع الغيار. هذا الشيء كذلك راه يأرق اصحاب المهنه والله التجار في هذا الميدان، وكذلك يأرق الصيادين. ان شاء الله السلطات الوصيه تاخذ هذا المطلب بعين الاعتبار. النقطة الثالثة، هذا نداء للسيد وزير الداخلية لعملية استيراد الأسلحة من الخارج. الحمد لله العملية راح تمشي، وكاين بزاف من الأصدقاء الصيادين اللي يقدروا يتحصلوا على هذا رخص الاستيراد، ولكن العملية راها بطيئة جدا جدا جدا. يعني المصالح القائمة على هذه العملية ما نعرف الأسباب وشني، ولكن الشيء اللي لاحظناه احنا كصيادين يعني كاين وين رانا في مدة سنتين عامين، يعني صافي 2 مواسم صيد فاتوا، الناس ملي حطت الملفات تاعهم على مستوى المصالح الدائرة ولا الولاية ولحد الساعة مازال لم يستفيدوا من هذه الرخص. يعني عامين مدة طويلة، مدة كبيرة بزاف. يعني الإنسان باه يتحصل على حاجة وثيقة يقعد 2 أو 3، هذا يعتبر يعني وقت بزاف طويل. إن شاء الله نطلبوا من السيد وزير الداخلية ولا من المصلحة القائمة على هذه العملية التسريع في وتيرة دراسة الملفات، واللي عنده حق يعطوا له هذا الاستمارة تاع رخصة الاستيراد، واللي ما عندوش حق راه ما عندوش حق. هذا أمر يتعدانا احنا، وكاين الناس اللي يقوموا على هذه العملية. ثانيا نزيدوا نطلبوا من السيد الوزير باش يعجل لنا في هذه العملية. العمر راه يمشي، وكاين حتى صيادين اللي راه بلغ من العمر عاتية 70 ولا 75 سنة اصطدم بحاجة، كاين اللي دفعوا السلاح نتاعهم في ذاك الوقت ما ردوا لهم سلاح، ما هو قادر يشري بندقية لأنه الأسعار فريمون يعني بلغت أسعار خيالية.
مكحله درك باش تشري بندقيه لازم من 70 ولا 80 مليون وطلع باش تقدر تقول باللي عندي بندقيه، وبالتالي كاين اللي ما يقدرش. الا انه انا نشوفوا الناس راهم يجيبوا من الخارج باسعار 40 مليون و 45، يعني على بورتي نتاع اي صياد يقدر يشري بندقيه من الخارج باسواق معقوله. ولهذا نزيد نطلب من السيد الوزير ولا من القائمين على الملف باش يعجلوا لنا في عمليه دراسه الملفات، وبالتالي تكون عدد كبير من الصيادين يستفادوا من هذه رخصه الاستيراد. كذلك كاين عديد من الصيادين راهم يتساءلوا على طريقه تسليم الذخيره وكيفاش وكيفاش وكيفاش. حنا والله شوف هذا مجرد اجتهاد، ربما يكون اجتهاد شخصي. اولا نثمن دائما القرار تاع السيد رئيس الجمهوريه اللي كان امر بتسليم الذخيره للصياد الجزائري. ان شاء الله تكون خلال هذا الموسم، وان شاء الله الموسم الجاي نقدروا نتحصلوا على هذه الذخيره. الطرق تكون على حسب، ربما قلت لك اجتهاد شخصي، ممكن يكون عن طريق لي زارموري كيما كان بكري، ممكن لانه بكري قبل 92 كانوا هما المخولين باش يبيعوا للذخيره للصياد عبر بعض القوانين ولا الاطر اللي كانت تسطرهم الدوله. ثانيا ممكن تكون طريقه، يعني الصياد يقدر يقدم رخصه اقتناء ذخيره لدى مصالح الولايه، وممكن بار سويت يولوا لك يعطوا له هذه الرخصه، تكون هناك نقاط بيع للذخيره بهذه الرخصه الاقتناء تاع الذخيره. او ربما تكون هناك طريقه اخرى كما قال بالتنسيق مع الفيدراليه الوطنيه ولا رؤساء الفيدراليات ورؤساء الجمعيات، بحيث انه يكون هناك احصاء للصيادين الذين سيستفيدون من الذخيره، وبالتالي تكون هذه الطريقه يعني من الصياد للجمعيه، من الجمعيه الفيدراليه للولايه الفيدراليه الوطنيه. ممكن هذا الطلب يروح للونكس اللي هي المخوله باش تبيع الذخيره، ومن بعد سي لو روتور من عند لونكس يبعد، ممكن يعاودوا يوجهوا الذخيره للناس اللي راح تستفاد من هذه العمليه. الله اعلم يعني بالحد الساعه الطريقه اللي رايح تسلم بها الدولة الذخيرة للصياد مازال ما عندناش عليها حتى فكرة. هذه مجرد اجتهادات، مكاش اللي عنده المعلومة إلى غاية لجوزي إلى غاية يومها إن شاء الله راح تبلغنا بها السلطات الوصية على هذا العملية. باقي آخر حاجة إن شاء الله نزيدوا هي طريقة المحافظة على ان شاء الله كما قلت لكم السنه موسم مليح، غادي نحافظوا. كاين جوج صوالح هما اللي فريمون مخسرين الطرائد، وخاصه الطريده تاع طائر الحجم. الصياد تاع المكحله والله ما ياثر كيما ياثروا زوج من الناس. ياثر الناس اللي راها تدي في البيض نتاع الحجل، وساعات يبيعوه في السوق ولا ساعات ياكلوه ولا مش عارف بطريقه يعني عشوائيه، يدوا في عدد كبير من البيض، وهذا ما يؤدي الى انقراض الطريده بصفه نهائيه. وكاين ثاني نداء للصيادين اللي يصيدوا من الكارو تاع الطوموبيلات، هذوك جماعه اللي راهم يروحوا الصباح بكري ولا العشيه مع المغرب، اللي جماعه الصيد وحنا الصيادة نعرفوا هذا الامر. ماذا بهم يعني يختفوا من هذه العمليه، لانها صح تصرف لا يليق بالصياد الجزائري. بارك الله فيكم خاوتي على حسن الاستغاء. ان شاء الله ربي يوفقنا واياكم، وان شاء الله ربي يجيب الخير للصياد الجزائري. بارك الله فيكم.